الحقيقة أن علاقتنا مع الشرق، مع الغرب عفوا، أي مع أوروبا تحديدا، كانت علاقة في معظم الأحيان على المستوى الجيوسياسي والاستراتيجي علاقة فيها قدر عالي جدا من التوتر. الأسباب لها علاقة بالصراع، الصراع الغربي القديم مع الشرق، وفي الحقيقة هذا صراع سابق حتى على الإسلام، بمعنى أن الدولة الرومانية في صراعها مع الفرس كان هذا صراع قديم واستمر بعد ذلك عبر الدولة الرومانية، بمعنى أن اليونان الذين هم أسلاف الحضارة الغربية الأوروبية كانوا قد عايشوا صراعا حقيقيا مع الفرس. ولذلك نقرأ عبارة قالها أرسطو لطالبه الإسكندر المقدوني. تعرفوا أن الإسكندر المقدوني الذي فتح العالم القديم وعبر 8 سنوات حقق انتصارات باهرة في ذلك الوقت، في عام 330 عام 333 قبل الميلاد، كان تلميذا عند أرسطو. فأرسطو ينسب إليه أنه حذر الإسكندر المقدوني من الشرق، وقال له العبارة التالية: إن أسلوب حياة الفرس تحمل في جوهرها بذور الموت والخوف، أما الإغريق فيحملون بذور الحياة والشجاعة. الشرق يبتلع الناس وأحلامهم بشكل ما. هذه رؤية أرسطو، وكان أرسطو رجل حكيم طبعا، فيلسوف عظيم، لكن هكذا كانت رؤيته للشرق. لماذا؟ لأنه قبل عشرات السنين كان الفرس قد احتلوا أثينا وحرقوا المدينة وسيطروا على معالمها الكبرى، ثم جاء الإسكندر طبعا في لحظة ما لكي يثأر من الفرس، وهكذا بدأت حروب الإسكندر باتجاه الدولة الإمبراطورية الفارسية في ذلك الوقت.